ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. النهارده هنتكلم عن حلقه يا جماعه من اساسيات الحياه، حلقه لازم تكون عارفها. النهارده هنحكي قصه السمنه البلدي. هتسمع لاول مره معلومات صادمه، اول مره تسمعها في حياتك، عن قد ايه احنا اتضحك علينا في السنين اللي فاتت او ال50 سنه اللي فاتت. مين اللي ضحك علينا؟ كان مصلحته ايه في الموضوع ده؟ التفاصيل دي كلها هتسمعها في حلقة النهاردة. مبدئيا لازم تعرف حاجة مهمة جدا، ان احنا عندنا السمنة لما بتيجي تروح تشتريها من السوبر ماركت، وانت الحلقة دي مش هتشوف حد يشرحها زي العبد لله لسبب صغير، لان انا من الفلاحين، فانا هشرح لك القصة بتاعت السمنة البلدي وتفاصيلها زي ما انا عشتها في الفلاحين بالظبط. فتابع معايا كده واحدة واحدة، ورقة وقلم كده وحضرهم معايا، وهنكتب مع بعض معلومات مهمة جدا جدا عن تفاصيل السمنة البلدي بالتفصيل من الألف للياء. مبدئيا زي ما احنا كنا بنقول، لما انت بتروح السوبر ماركت وانت بتشتري بيبقى قدامك خيارين، لا اما اللي انت تشتري سمنة بلدي، او اللي انت تجيب زبدة بقري او جاموسي ايا كان، او اللي انت تشتري إما زبدة حيواني أو سمنة نباتين أو سمن نباتي. معظم الناس أول حاجة عينيهم بتوع عليه هي السعر، فأول ما بيشوف حتة دهن سمنة رخيصة فبيتوكل على الله بيجيبه رخيص، لأن طبعا الفرق في السعر بين السمنة النباتين أو النباتي والسمنة البلدي ممكن نقول بتتراوح من ضعفين ل3 أضعاف في بعض الأحيان وهنشرح النهارده ليه، وهنشرح القصه بالتفصيل كامله. انا عاوز اقول لك على حاجه مهمه، انت لو اشتريت السمنه النباتين او لو اشتريت الزبده النباتي اللي اسمها المارجرين، انت حضرتك بتجيب سم. ما تجيبوش احسن، يا اما تجيب سمنه بلدي او زبده حيواني، يا اما ما تشتريش. دي سم. التانية علاج. السمنه البلدي الزبدة الحيواني علاج، زي ما هنشرح النهارده، علاج لأمراض. بلاش، ممنوع منعا باتا تدخل بيتك إطلاقا الزيوت المهدرجة والسمنة النباتين، دول ما يدخلوش بيتك خالص خالص خالص. أنا بشرح في قصة تانية أو في حلقة تانية الموضوع بتاع الزيوت برضو، ما تيجي تشتري زيوت إيه وأنت بتشتريها، بس إحنا النهارده بنتكلم عن السمنة. طب السمنة بتطلع إزاي؟ بص، اللبن بعد ما احنا بنحلب الجاموسه، زي ما انا قلت لك انا راجل فلاح، فانا هشرح لك بقى اللي انا بشوفه بعيني او متعود اللي انا اشوفه دايما. اول ما بنحلب الجاموسه بنحط اللبن بتاعها في القسط الكبير ده بتاع اللبن، بنسميه قسط اللبن ده. بعد كده بنسيب اللبن ده او بناخده بيوزعوه على البيوت الفلاحين. اللبن في الثلاجه بتلاقيه فصل طبقتين، طبقه عامت على الوش كده بنسميها القشطه، واللبن هو اللبن فيه دسم، الجاموسه بتطلع لك دسم، الدسم بتاعها ده اسمه قشطه. بناخد القشطه دي نقشطها من اللبن، وبعدين بعد كده نبتدي اللي احنا نخضها. اما بتتخض بتقوم تطلع حاجتين، تطلع لك حاجه اسمها زبده وتطلع لك حاجه اسمها شبش اللبن. شبش اللبن ده بقى مين؟ المشهور جدا اللي اسمه الواي بروتين، اللي هم الجماعه بتوع كمال الاجسام واللي بيلعبوا رياضه دايما بينصحوهم اللي هم يغذوا العضلات بتاعتهم باللي هم يستخدموا شبش اللبن او الواي بروتين. انا ما عنديش ادنى مشكله خالص في اللي انت تستخدم الواي بروتين، بالمناسبه هو امن وجميل. وبعدين
الشركات بتاعه الاغذيه بتعمل حركه ظريفه جدا، ساعات بتعمل لك بقى واي بروتين بالشوكولاته بالفانيليا بتاع عشان يرغبوا الناس اللي هم يستخدموا الواي بروتين. المهم احنا بقى يعني في الفلاحين الشبش ده ما بنعملش منه الواي بروتين او ما بنعملش منه البودره، لا بناخده بنحطه في الغالب نعمله مش تمام كده. يبقى عندك حته ايه المش، شويه المش طالعين من الشرشه بتاعه اللبن، معاك ايه معاك اللي هو الزبده. بناخد الزبده دي نسيحها على النار، نحط لها شويه ملح ويسيحوها على النار. اما بيسيحوها على النار بيطلع منها منتجين، منتج قوي جدا غذائيا واللي بياخده بيديله طاقه لا يمكن، ومغذي جدا كله طاقه وبروتين وملح. منتج اسمه المرطة او احنا بنسميه في بعض الاحيان في بعض بلاد الفلاحين العجوزه. والمنتج التاني بقى النهائي اللي هو مين؟ اللي هو السمنه البلدي. تلاحظ ملاحظه ظريفه جدا ان السمنه البلدي في درجه الحراره العاديه بتلاقيها بتسيح عادي، يعني ما لازم تتخزن في الثلاجه عشان ما تزنخش، وده الطبيعي لان الدهون النباتيه التانيه او السمنه النباتي درجه حرارتها عاليه عشان تسيح بترهق الجسم وبتبهدل الجسم عشان تخرج منه، على عكس السمنه البلدي زي ما هنشرح في حلقه النهارده. شويه كده وبعدين جت سنه 1960 مجموعه من العلماء في جامعه هارفارد جهزوا دراسه عن اثر السكر السيء على الشرايين، وان السكر بيعمل التهاب في الشرايين، وان اكل السكر الكتير بيعمل تصلب في الشرايين. اتحاد مصنعي السكر في الولايات المتحده، وطبعا دول اباطره يعني سمعوا المصيبه دي، قال لك هتحصل كارثه عندنا، احنا منتجاتنا كلها سواء الكوكولا البيبسي. انت على فكره الكنزايه بتاعه البيبسي ده يا جماعه 7 معالق سكر من 7 ل 10، بس انت ما بتحسش بالمعالق السكر الكتير عشان وجود الصوديوم بايكربونات. البيكربونات في الموضوع بيخليك ما تحسش بالايه بالطعم، فانت بتدلدق 8 معالق 10 معالق سكر بدون ما تدري. اتحاد المصنع بتاع مصنعين السكر عرف المصيبه دي وعرف الكارثه بتاعه البحث ده، راح عرض على الدكاتره دول $50,000 رشوه. الرشوه دي اتنشرت في جريده نيويورك تايمز، اتفضحوا في 2016 في 12 سبتمبر 2016. انا هسيب لك اللينك في الديسكريبشن بتاع الفيديو، في صندوق الوصف بتاع الفيديو هتلاقي فيه اللينك عشان لو تحب تقرا عن القصه دي. وكانت معروفه يعني برشوه السكر. دفع رشوه للعلماء، والعلماء عملوا حاجه ظريفه جدا الثلاثه دول، غيروا البحث. قال لك لا لا لا، ده اللي بيعمل تصلب الشرايين مش السكر، اللي بيعمل تصلب الشرايين الدهون الدهون المشبعه اللي موجوده في منتجات الالبان. اللي حصل بعد كده شركات الالبان ما صدقت اللي حد يقول لها حاجه زي كده. قام بدات شركات الالبان تاخد اللبن من المزارعين ومن المنتجين والمربيين بتوع الجاموس، وبداوا اللي هم يعملوا حركه ظريفه جدا. قال لك بص اللبن كامل الدسم ده يعني بلاش، عشان الدهن اللي فيه الدسم اللي فيه يعمل لك مشاكل، احنا هنديك لبن خالي الدسم. طب ليه؟ شوف، هو ما هيفصل الدسم اللي هي القشطه ويديك لبن خالي الدسم عباره عن شويه ميه وشويه لون وكالسيوم وشويه معادن كده، حاجه كده ولا امتصاصها اصلا بيتم اصلا ولا نيله اصلا. لان احنا من اساس امتصاص المعادن ايه يا جماعه؟ لو تفتكروا ان احنا شرحناها في الحلقه بتاعت فيتامين د، وجود الدهون وجود فيتامين د. لذلك انا دايما بنصح الناس ان هم ياكلوا بيض مسلوق، ياكلوا لبن كامل الدسم او جبنه كامله الدسم. دايما بقول لهم 100 جرام جبنه كامله الدسم. بعض الناس ما بتحبش اللبن، وبعض الاطباء لهم يعني راي في اللبن. ما عندكش مشكله، لو انت عندك مشكله مع اللبن كل جبنه كامله الدسم 100 جرام في اليوم. او ان انت ممكن لو عندك مشكله حتى يعني مع الجبنه التقيله ممكن تجيب الجبنه اللي هي الخفيفه اللي احنا بنسميها في الفلاحين الجبنه القريش. المهم فصلوا الدهون، بيفصلوا الدهون ويبيع لك الميه لون دي اللي ملهاش اي لازمه، ملهاش اي 60 لازمه ولا اي يعني تاثير على الصحه ولا بتعمل اي حاجه، بالعكس ممكن تكون بتعمل مشاكل، بتعمل تكلس طبعا عشان انت محتاج فيتامين د اللي موجود في البيض
عشان خاطر يمثل الكالسيوم، بدل ما الكالسيوم يتراكم عندك في البنكرياس ولا في المراره ولا في الشرايين ولا في المفاصل، ويعمل لك تكلس في المفاصل ويعمل لك تكلس في العضلات حتى والتهابات في العضلات. وهو ياخد الدسم ده يعمل بقى منه الشرش يبيعه للرياضيين، يعمل منه الزبده يبيعه للناس اللي عاوزه زبده، الشركات بتاعت اللي بتبيع الزبده، يعمل منه سمنه ويبيع له الناس اللي بتبيع السمنه. هو اداك اللبن كامل الدسم ويضحك عليك. دي النقطة الأولى. النقطة الثانية هي في الجشعين المفتريين اللي ربنا إن شاء الله بإذن الله تعالى بإذن واحد أحد مش هيبارك لهم لا في مالهم ولا في عيالهم. المنتجين بتوع الحلويات والمنتجين بتوع البسكوت والمنتجين بتوع المخبوزات اللي بيحطوا السمنة النباتين والدهون المشبعة. تاني انت ناس انا بشوف الايام دي شباب كتير جدا اكلهم طول اليوم اللي هو يروح يجيب باتيه من بتاع المخبوزات، وبتساله الامراض بتيجي منين؟ الامراض حضرتك بتيجي من هنا، انت ما تعرفش. انت بتوفر، بتروح تجيب باتيه بجنيه ولا بجنيه ونص ولا ب2 جنيه، بتوفر، فاكر اللي انت كده بتوفر، بس انت في النهايه بتشتري سم هاري، هتدفع 10,000 و20,000 و30,000 في دعامة على القلب بس واحدة. يعني الدكتور في العملية الجراحية ممكن يركب لك 3 4 دعامات عشان يسلك لك المصايب السوداء المقندلة اللي عملها القمح، اللي عملتها الكنديدة اللي موجودة في القمح، والخميرة اللي موجودة في القمح، واللي عملتها الكنديدة اللي زاد نموها في الجسم بسبب القمح، واللي عملها كمان السمنة النباتية اللي موجودة في المخبوزات. فالجماعه دول ان شاء الله باذن الله تعالى هتشوشوا بنار جهنم. لان انا عاوز اقول لكم على نقطه ثانيه مهمه برضو، انت كمستهلك انت السبب في الموضوع. انا ليا شيفات اصحابي دايما بكلمهم في التليفون كل عيد، يعني بدردش معاهم، عملتوا يا جماعه كحك السنه دي؟ المحترم منهم بيقول لك انا ما عملتش كحك السنه دي. ليه ما عملتش كحك؟ يقول لك اصلا انا مش يعني ضميري، دول الشيفات اللي بتفهم او اللي عندها ضمير اللي عندها دم، مش هقدر ان انا يعني اجازف بصحه الناس واحط بدل ما احط سمنه بلدي اللي انا احط سمنه نباتين. انا ضميري مش هيعمل كده. لكن طبعا في ناس كتير جدا وشركات كتير جدا كلها شغاله بالسمنه النباتين والدهون المهدرجه، وانت حضرتك طول السنه شغال بسم الله ما شاء الله مخبوزات، شغال حلويات، شغال بسكوت، عمال بتقربع طول السنه في بلاوي سودا مقندله. شويه شويه تصلب الشرايين جاي، مشاكل الدوره الدمويه جايه. خلي بالك ان معظم مشاكل الجسم كلها تكمن في الدوره الدمويه والاضطرابات اللي بتحصل في الكبد وضعف الدوره الدمويه نتيجه تصلب الشرايين. بس دايما الناس بتدور زي ما انا قلت لكم يعني على رخيص، ما بتدورش على الغالي. طب هي قصه الزبده الصناعي جت ازاي؟ سنه 1869 الامبراطور فرنسا كان بيجهز الجيش، كان عنده مشكله كبيره جدا مع الجنود بدأ اللي هم يعملوا اعتراضات وبدأوا يعملوا مظاهرات وبدأوا يعملوا تجمعات عندهم، اللي هم عاوزين اللي هم الفطار بتاعهم يكون كل يوم يبقى فيه زبدة عشان احنا نتقوى. يعني احنا لو ما فطرناش زبدة، ما فطرناش مربى الصبح، جسمنا بيكون ضعيف واحنا بيبقى عندنا عمل شاق جدا طول اليوم من التمرينات والتعب والكلام ده، فبنحتاج حاجة اللي هي تقوم جسمنا على حيلها. احنا لازم يكون عندنا زبدة في اكلنا. طبعا امبراطور فرنسا يعني عارف اللي ده خراب بيوت، يعني ما يلم الزبدة بتاعة الفلاحين ويحاسبهم هيدفع مبالغ كبيرة جدا. فعمل مكافأة في الوقت ده للعلماء وقال لهم اللي يخترع لنا زبدة صناعي يعني هديله مكافأة كبيرة. وقد كان جه عالم اسمه ميج مورس، قام هو اللي اخترع الدهون المهدرجة وسماه مارجرين. هو طبعا سماه مارجرين عشان خاطر عامل شبه اللؤلؤة. كلمة مارجرين دي باللغة اللاتينية معناها الشيء اللؤلؤي، تمام كده؟ واداله طبعا ريحة صناعي وطعم صناعي للسمنة البلدي، وضحكوا على الجنود الغلابة في الموضوع. مش مشكلة الجنود دول يجولهم يعني تصلب شرايين ولا يجولهم مصيبة، احنا ضحكنا عليهم بأي حاجة ياكلوها وخلاص. جبنا شوية زيت نباتي، سواء زيت عباد شمس ولا زيت ذرة ولا زيت حتى بذور اللفت اللي بعد كده عدلوه جينيا وعملوا منه اللي هو زيت الكانولا، وهدرجوه وطلع لك منه ايه المارجرين، واكلوه للناس على واكلوه للجنود على انه
الزبده هو اصلا ملوش علاقه بالزبده، والجنود خدت الموضوع ده واتضحك عليها. هي الكارثه مش في كده، الكارثه في اللي هم كملوا الموضوع ده للمستهلكين. وزي ما انا قلت لك، بدأ اللي هم ينزلوا السمنه الصناعي، والسمنه البلدي موجوده شويه شويه. بدأت السمنه الصناعي او السمنه النباتين وهي صناعي، يعني ملهاش علاقه بالسمنه، هي صناعي معموله في المعمل يا جماعه، معموله خلطه، معموله في المعمل، خلطه ريحه وطعم و... و... ومعموله في المعمل كامله، ملهاش علاقه بالطبيعه اصلا. ده متغيره في الطبيعه تغير اللي هو انت تاكلها من هنا تدخل جسمك، ما تخرجش من هنا تعمل مصايب سودة. ما عندنا مقندله زي التهابات الشرايين ومشاكل الشرايين والالتهابات المزمنه اللي في القلب وفي الدماغ، اللي بتعملها الزيوت المهدرجه والدهون المهدرجه. المقصد من المقدمه اللي انا قلتها دي، اللي انت لازم تعرف الزبده النباتين دي موجوده فين، في منتجات ايه، موجوده طبعا في المخبوزات، موجوده في الحلويات، اللهم الا لو هتعملي يا ست الكل مخبوزات وحلويات في البيت عندك. وزي ما انا قلت لكم يا جماعه، يعني انت عشان خاطر تقلل الخطر بتاع القمح، انا شرحتها قبل كده، قلت وانا بقى هشرحها بالتفصيل برضه في حلقه القمح. عندك طرق كتير جدا، من ضمنها اللي احنا ناكل ناخد القمح كامل، ده رقم واحد، عشان خاطر وجود جنين القمح فيه ربنا خلق فيه مواد فعاله بتمنع ضرر القمح. رقم اتنين اللي احنا ناكل تفاح مع القمح. رقم ثلاثة اللي احنا نكسر القمح بالترمس الحلو او الحمص، وانا الكلام ده شرحته كله في الحلقات اللي فاتت. فلو سمحت، عاوز تاكل مخبوزات، عاوز تاكل حلويات، بعد اذنك اعمل الكلام ده في البيت. ممنوع منعا باتا ان انت تجيب اي حاجه محطوط فيها سمنه من بره او سمنه نباتين من بره. انت والله والله هتدفع ثمن الكلام ده غالي لما يجي لك ضغط وسكر وتصلب الشرايين وال85 مرض المرتبطين بامراض مقاومه الانسولين. طيب الزبده هي والسمنه البلدي بقى، خد بقى المفاجاه دي، منشور عنها الزبده اللي هي بتعالج 19 مرض، 13 دراسه 3 تاثيرات جيده للجسم. والسمنه البلدي منشور عنها 4 دراسات وبتعالج 4 امراض. هنشرح الدراسات بتاعتها واحده واحده كده، وركز معايا وهات ورقه وقلم عشان انت هتتصدم باللي انت هتسمعه. الدراسات اللي اتعملت على السمنه البلدي وعلى الايه وعلى الزبده. وعاوز اقول لك على نقطه ثانيه مهمه جدا قبل ما ندخل في الدراسات، زي ما احنا متعودين في الحلقات بتاعه اسرار وفوائد. وانا كنت عايش في الهند، السمنه البلدي بتتباع في الصيدليات في الهند كعلاج. تاني، السمنه البلدي بتتباع في الهند في الصيدليات كعلاج. طبعا هم بيسموها هناك غي، ويعني وليها تأثيرات للجسم رهيبة، زي ما هشرح في الحلقة بتاعة النهاردة، أو الدراسات اللي أقولها في حلقة النهاردة. أول دراسة إكلينيكية. وكلمة يا جماعة دراسة إكلينيكية يعني دراسة معمولة على المرضى، يعني جابوا عدد من المرضى وعملوا لهم الدراسة دي، ادوهم الحاجة دي، وبعدين بعد كده شافوا تأثيرها على جسمهم. أول دراسة إكلينيكية معمولة في 1 يوليو 2002 في الهند. وزي ما قلت لكم، لان الهند من الدول اللي بتعتز جدا بالسمنه البلدي، ويعني هم بيعتزوا جدا باي حاجه يعني تطلع من البقره وكده. ما علينا، بغض النظر عن المعتقدات الدينيه اللي فيها مشاكل عندهم، او كل واحد ومعتقداته هو حر فيها، بس هم يعني بيحبوا جدا الايه الحاجات اللي بتطلع من البقر عامه. يعني ان السمنه البلدي او الدسم اللي بيطلع من اللبن عامه ما بترفعش دهون الدم الضاره، العكس خالص، ده بتزود دهون الدم الحميدة اللي هو ال HDL أو الهاي دينستي لايبوبروتين أو الكوليسترول عالي الكثافة. أنا هحفظتك في الحلقات اللي فاتت اللي احنا عندنا الكوليسترول نوعين، منخفض الكثافة وعالي الكثافة. قلنا منخفض يعني كلمة واطي، وعالي يعني عالي. فاحنا دايما عاوزين الواطي يفضل واطي، ال LDL أو منخفض الكثافة عاوزينه دايما واطي، والعالي عاوزينه دايما عالي. السمنه البلدي اما انت بتاخدها بانتظام، وهشرح الجرعات بتاعتها النهارده طبعا، الجرعات الامنه زي ما الكتاب بيقول، اما انت بتاخدها بانتظام بتمنع اللي انت الكوليسترول اللي بيعمل مشاكل يزيد عندك، بالعكس ده بتزود لك الكوليسترول عالي الكثافه اللي بينظف شرايينك. ما تنساش اللي انت اكلك للسمنه البلدي بانتظام مع الاكل بيساعد كمان اللي انت تمتص الفيتامينات الدوابه في الدهون، اللي هي الف وكاف ودال وهاء اي كي اي دي، اللي هو كلمة أكيد. 1 يناير 2008 في نيوزيلندا
الدراسه رقم 2 طبعا نيوزيلندا اللي هي البلاد اللي بتنتج طبعا السمنه البلدي، ان الزبده الحيواني او السمنه البلدي شفاء للمرضى اللي عندهم حساسيه مزمنه. لو انت عندك حساسيه على الصدر، حساسيه في الجيوب الانفيه، حساسيه في الجلد، لازم انت كده معناها عندك مشكله في ونقص في السمنه البلدي في جسمك. وعاوز اقول لك على حاجه، عاوز اقول لك سر خطير جدا في علاج الحساسيه. الحساسيه بتتعالج كليا بفيتامين د3 وفيتامين ك2. لو انت عندك حساسيه على الصدر بالذات واستخدمت فيتامين د3 وفيتامين ك2 الموضوع هينتهي نهائيا. بس طبعا انت محتاج مع ال الفيتامين عشان الامتصاص السمنه البلدي، لان السمنه البلدي هتساعدك على امتصاص الفيتامينات الدوابه في الدهن دايما تدوب فيها اصلا. الدراسه رقم 3 بتقول لك لو سمحت انسف كل معتقداتك القديمه وما تصدقش الناس النصابين اللي عملوا الدراسه في 1960. زي ما احنا قلنا هم خدوا رشوه، وانا قلت هحط الرابط بتاع الخبر ده بتاع نيويورك تايمز في صندوق الوصف. ان في السمنه البلدي او الزبده بتعالج تصلب الشرايين. الدراسه اتنشرت في 1 يناير 2010 في كندا. اتنشرت في كندا مش في اي مكان. ان السمنه البلدي او الزبده الحيواني فيها ماده فعاله اسمها فاكسينيك اسيد. الماده دي بتعمل ايه بقى يا جماعه؟ بتعالج تصلب الشرايين. يعني لو حد عنده تصلب شرايين هو محتاج زبده حيواني، محتاج سمنه بلدي. نظام الكيتو يا جماعه، الكيتوجينيك دايت، انت ليك في الكيتوجينيك دايت معلقتين كبار حرقت الجرعه، معلقتين كبار سمنه بلدي في اليوم، وبقيه الجرعه بتاعه الدهون بتاخدها من الزيوت طبعا الحميده زي زيت الزيتون، زيت بذر الكتان، وزيت جنين القمح. الدراسه رقم 4 في 1 أغسطس 2009 في كندا برضه. اذا كنت مصاب بالسمنه فانت عرضه للالتهابات، ومفيش حاجه هتوقف لك الالتهابات الا ماده الفاكسينيك اسيد اللي موجوده في السمنه البلدي او الزبده الحيواني. يعني السمنه من ضمن الاعراض الجانبيه الالتهابات المزمنه، الزبده تخلص الموضوع ده نهائيا. وفي نفس الوقت الزبده عليك ليك في السمنه لو انت عملتها ايه او دخلتها في الحميه بتاعه الكيتو. الدراسه رقم 6 في 1 نوفمبر 2009 في كندا برضه. ان الزبده فيها ماده فعاله اسمها فاكسينيك اسيد. 1 نوفمبر 2000 انا اسف. الدراسه رقم 5 في 1 نوفمبر 2000 في كندا ان حمض الفاكسينيك اللي موجود في الزبده او السمنه البلدي بيخفض الدهون الثلاثيه بنسبه 40%. يعني انت لو خدت زبده، الدهون الثلاثيه اللي هي الدهون الضاره اللي بتعمل لك التهابات على الكبد وتعمل لك التهابات في المراره وتعمل لك التهابات في الشرايين وتعمل تصلب في الشرايين وبتعمل سمنه، بتقل بنسبة 40% لو انت استخدمت الزبدة بانتظام في الحدود المسموح بها طبيا. الدراسة رقم 6 في 1 نوفمبر 2009 في كندا ان الفاكسينيك اسيد اللي موجود في الزبدة او في السمنة البلدي بيمنع دهون الكبد. عقلانيا يا جماعة عقلانيا يا حبيبي. احنا زمان واحنا كنا بندرس يعني المواد اللي بتحب المية، المواد اللي هي بتحب الميه بتدوب في الميه، والمواد اللي بتحب الدهون بتدوب في الدهن. يعني عقلانيا دهون كبد، انا لما اجي اكسح دهون الكبد هكسحها بايه؟ مش هتتكسح الا بالدهون، مش هتتكسح الا بحميه الكيتو. انا بستغرب جدا اما بشوف يعني اخواتنا اما بيروح لهم مريض عنده دهون على الكبد واول حاجه بيعملها بيقول له لا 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 لا, لا. انت تبعد عن الدهون، وبيقولها دهون تامه غلط. الموضوع المشكله هتزيد عند المريض ومش هيتعالج طول العمر. اذا كنت هتبعدوا عن الدهون ابعدوا عن الدهون الضاره زي السمنه النباتين، زي الزبده النباتين اللي هي المارجرين، زي الزيوت اللي جايه ومعصوره على السخن ومتفلتره وطالع عين ابوها وفيها زيوت مهدرجه زي زيت العباد الشمس، زي زيت الذره، زي زيت اللي هو الصويا. كل اللي دي تبعدها عنها للمرضى، دي اللي بتعمل له مشاكل. لكن رغب المريض في زيت السمسم، زيت بذر الكتان، زيت جوز الهند بحدود معلقتين كبار. رغب المريض في اللي انت تخليه يستخدم الزيوت اللي هي بتعالج له المشكله، او الزيوت الثابته حراريا وما بتعملش مشاكل في جسمه زي زيت الافوكاتو او زيت اللوز. الدراسه رقم 8
او الدراسه رقم 7 في 8 ديسمبر 2008 في ايران، ان الكركمين مع السمنه البلدي دهان بيعالجوا بيه الجروح بتاعه القدم السكري والجروح اللي ما بتتقفلش. الكركمين مع السمنه البلدي بيقفل الجروح المفتوحه، لانه بتقتل. الكركمين بيوقف الالتهابات طبعا بتاع الجرح، والسمنه فيها مواد فعاله بتقتل وبتشيل البكتيريا الضاره اللي ممكن موجوده في الجرح وعامله لك مشاكل. لك ان تتخيل ان السمنه ليها تاثير مضاد للبكتيريا. يعني انت لما بتاكل السمنه بتنظف كمان امعائك، وبتنظف كمان المراره بتاعتك، وبتنظف البنكرياس بتاعك من البكتيريا الضاره اللي هي ممكن تتجرأ على البنكرياس وعلى المراره، وتعمل لك التهابات مزمنه كمان في الجهاز الهضمي، سواء كان في المعده او في المريء. تاني، اتمنى ان انت يعني تعمل كده وتبتدي ان انت تصلح علاقتك مع السمنه البلدي، وتعمل زي ما كان يعني الاقدمين بيعملوا، او جدودنا كانوا بيعملوا. جدودنا يا جماعه كانوا بيعيشوا والله بال100 سنه بدون مشاكل وبصحه وعافيه، لانهم كانوا بيعتمدوا على الاكل ده، ما كانوش بياكلوا الاكل الجديد اللي للاسف الشديد اتعمل عشان خاطر اقتصاديا يوفر للناس، لكن في النهايه هو بيقتل الناس، مش بيوفر للناس، بيخليهم يدفعوا اضعاف مضاعفه عند الدكاتره بعد كده. تالت حصه زي ما احنا قلنا من الدهون المشبعه في اليوم الامنه ليك تماما، معلقتين كبار في اليوم، مفيش مشكله خالص. انا ليا راي في المزج بتاع السمنه. طبعا هو زمان احنا كان يعني ابهاتنا كانوا بيعملوا حاجه كده، امهاتنا لما بيعملوا لنا سندوتش سمنه بلدي ويحطوا عليه سكر. يعني مش كل الناس تقدر تتحمل هذا الكلام. يعني يعني الصغيرين ممكن، انما الكبار لا طبعا، ده خطر جدا عليهم. مزج السكر مع السمنه البلدي هيعمل لك مشاكل، لانه هيخلي السكر يعني يمتص ويشتغل ويتحرق، لكن السمنه ممكن تعمل لك بعد كده مشاكل اللي هي تتخزن، لان في النهايه الاحماض الدهنيه طويله السلسله بتتخزن في الجسم، مفيش مشكله. بس انت ممكن تقدر ان انت تحرق الدهون لو انت اتبعت الحميه بتاعه الكيتو، تتخلص من امراض كتيره جدا بالحميه بتاعه الكيتو. لكن لو انت مش عاوز تتبع الحميه بتاعه الكيتو مفيش مشكله خالص، بس حافظ على السمنه البلدي بمعدل على الاقل معلقتين كبار في اليوم، عشان خاطر ذهنك ودماغك. الدماغ ده اصلا دهون، وعشان شرايينك وعشان كبدك وعشان جهازك الهضمي يتطهر دايما، وعشان امتصاص الفيتامينات الدوبه في الدهن. الف بتاع العين، ودال بتاع العظم، وكاف بتاع تكلس الشرايين، كاف 2 طبعا، وكاف بتاع الدم، ولو كاف 1، وفيتامين ه بتاع رطوبه العين ورطوبه الجلد. الحاجات دي مش هتمتص ابدا الا في وجود الدهن. اتمنى ان تكون حلقه النهارده من اسرار وفوائد عجبتكم، ويا ريت يا جماعه تشيروا الحلقه دي على قد ما تقدروا. لازم المعلومات دي كل الناس تعرفها، لازم تعرفوا، ولازم الناس كلها تعرف اللي احنا اتضحك علينا في الموضوع بتاع السمنه النباتين. واياكم تدخلوا السمنه النباتين دي البيت تماما، او الزبده النباتين او الزبده الصناعي البيت. ما تاكلش مخبوزات، ما تاكلش حلويات من بره لو سمحت، ما تقتلش نفسك. اعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه، ما تنساش ان انت تفعل طبعا زر الجرس، اكتب في الكومنتات اللي انت عاوزه، انا بشوف الكومنتات وبرد عليها. ما تنساش طبعا ان انت تشير الفيديو على الفيسبوك وعلى الواتساب. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة، وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية، والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير.